السلام عليكم ورحمة الله. شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. عيشوري عيشوري دليت علي شعوري. قريشلات بلديين اللي متعودين عليهم حنا ووالدينا واللي سبقونا، المتوارث هاد الوصفة العجيبة الغريبة. المهم ندوزو المكونات مباشرة. عندي هنا كاس الزنجلان، حمرته شوية لان انا لقيت غير داك الزنجلان الابيض، حمرته شوية. عندنا حبه حلاوة، وهذاك حبه حلاوة ومع الشمر واليانسون، المهم ديك الصغيرة والكبيرة بزوج بيهم. هرمشتهم شوية باش يديروا، باش يعطيو هذاك الطعم. عندي زوج المعالق هنا ديال ماء الزهر، عندي كاس تاع البرتقال، عندي كاس لا ربع ديال السكر سنيده، عندي كاس الا ربع ديال الزيت، ملعقة ديال الزبدة بحرارة المطبخ، الخميره الكيماوية 4 غرام، شوية الملح بطبيعة الحال، وبيضه كاملة. بسم الله. غندوزو الطريقة. ناخذ ديك الزيت ديالنا نصبوها على الطريقة، نزيدو عليها السكر سنيده، نزيدو عليها ملعقة ديال الزبدة، صافي كنخدموها مزيان. بسم الله. نشدو لينا هذيك الزبدة، نزيدو عليها النص ديالنا زوينين بالنسبة للعاشوره، بالنسبة حتى اللي بغى دابا قريبا rentrée scolaire، اللي بغى يديرهم يعاود هذاك السموم اللي تيبيعوا لينا يعطيهم للوليدات. الملحات تبارك الله راه تيديروا الملحات، تيديروهم في الشكل الحلو، في الشكل المالح، تيخليهم دائما في الفواكه، شي غير في البيت، يعني زوينين يكونوا في الدار صراحة. كثير ما شاء الله كيجي فيهم قاس. صافي دابا غنزيد الطحين. الخضرة ندير 4 غرام ديال الخميره كيماوية، قصريه صغيرة نحاول معاها وصافي. صافي بنخلط على خاطري ورجعتكم. وهنا بنات جمعتها كتكون هكذا صافي. المهم غادي نشكلها دابا. نشكل الحريبات، ندخلها في كنستمر بهذه الطريقة. غندخلهم شوية يبردوا شي شوية باش يجوني ساهلين في التقطاع. وانا حبوبات رجعت لكم. دابا ملي خرجتهم غادي نقطعهم بحال هكا على شكل مائل. نحاول نجيب نفس القياس. صافي وكنديرهم في الطاوه ديالي كنستفهم. بغيتو تحكموا نتوما في الحجم ديالهم، صغار من هكذايا كبار من هكذايا على حسب. اللي كيديرهم صغار بزاف كيجيو مكسرات. كنميلها باش نبقى شاده القياس تاع الميلان. هذه يضرب وقيس، يعني كتضرب وكتشد القياس. وهكا غنستمر حبايبي اللي غادي نكمل، عاد نرجع لكم شوفوا النتيجة النهائية. وهنا الغزالات كملتها، دابا غادي ندخلها للفرن يكون على درجه حرارة ناقصه، سواء كان غاز ولا ديال الضو، تقريبا من 150 حتى 160 يعني صافي حتى تنضج لينا طيب على خاطرها، يطيبوا القريشلات على خاطرهم، ونجيو نتلاقاو ونشوفوا النتيجة. ها هما ملي تيطيبوا لينا كيجوا صراحة كيجوا هايلين صراحة، قرمشه واعرين صراحة. هادشي البلدي كيجي زوين بزاف. انا ماشي من عشاق الحلوى، عائلتي كلهم تيعرفوني، ولكن بحال هادشي التقليدي القديم وهذا كنذوقو كيعجبني بزاف. الفيديو يكون دابا سالا، ما تنساوش الدعم بطبيعة الحال، الاشتراك اللي ما مشتركش وطاح في هذا الفيديو مرحبا الف مرحبا، يشترك معنا ويضغط الجرس ويخلينا شي تعليق ملاحظة ولا الانتقاد، لا بالايجاب لا بالسلب. كنحبكم بزاف.